تعالوا كده نبص مع بعض على الفير فاليو جاب. ايه الفير فاليو جاب؟ فجوات القيمه العادله. الفير فاليو جاب، الفير فاليو جاب بمنتهى البساطه محتاج 3 شموع عشان تتكون. الشمعه دي رقم 1، دي الشمعه رقم 2، دي الشمعه رقم 3. ظل الشمعه الاولى اللي فوق مع ظل الشمعه الثالثه لم يتداخلوا مع بعض، دي كده اسمها الفير فاليو جاب. في النص حركه اسمها الامبالانس. الامبالانس دي معناها زخم سعري كبير في الاتجاه الموجب، نط من هنا لغايه هنا، عمل حركه اسمها الان بالانس او عدم توازن بين البائعين والمشترين. معاهم منطقي، ما دام في عدم توازن بين البائعين والمشترين معنى كده ان المشتري كان مسيطر بشكل كبير، ما اداش البياع اي فرصه انه يتست الحركه اللي قبله، فخد في وشه وطار. تمام، دي كده اسمها الفير فاليو جاب. في الاتجاه الهابط دي الشمعة رقم 1، دي الشمعة رقم 2، دي الشمعة رقم 3، ده قاع الشمعة رقم 1، قمة الشمعة رقم 3، في بينهم فرق. الفرق ده هو فجوة القيمة العادلة. فجوة القيمة العادلة دي بتحصل لسببها ايه في الماركت؟ حاجة من 3 دول. الحاجة الأولانية بسبب الأخبار والمؤشرات الاقتصادية أو تقارير الأرباح. بنلاقي شموع زي دي كتير في الأوقات اللي فيها أخبار مهمة كمان أو فيها مؤشرات كبيرة. معنويات السوق، تغيرات جيوسياسيه او تحول في ثقه المستثمرين زي الاخبار اللي بنسمعها دلوقتي من ترامب او من غيره. حاجات ممكن لا لها علاقه بالسياسه ولا لها بالاقتصاد، وخبر عاجل كده جه في النص تلاقيه بوظ لك ثقه المستهلكين لاي سبب. اهو الفير فاليو جاب اللي بتحصل بالسبب ده او بالسبب ده ما تلزمناش. يعني ما تجيش بعد ان اف بي او خبر فايده او خبر تضخم ويحصل شمعه كبيره وتستنى في فاليو جاب. لا، ده مش فير فاليو جاب. الفير فاليو جاب بتاعتنا فاليو جاب فنيه، يعني حاجة بتحصل في الماركت لسبب فني نتيجة بيع أو شراء أو قوة شرائية أو قوة بيعية من سيكولوجية البياعين والمشترين الموجودين في الماركت دلوقتي، بغض النظر عن الأسباب التانية اللي بتزق السوق بيها. تمام؟ فالفير فاليو جاب زي ما قلنا بتحصل بين 3 شمعات، سببها الرئيسي اختلال التوازن بين العرض والطلب اللي هي حركة الامبالانس، بالذات لو بين كسور أو كسر دعم أو مقاومة قوي، السعر بيبني اتجاه جديد، ناس بتبيلد مومنتم لحركة سوق، تجميع تصريف، ده اللي بيخلي الحركة موجودة في الماركت أصلا. لكن ان انا اصطادها بعد خبر او بعد سواء خبر سياسي او اقتصادي او خبر سنتمنت معنويات او مؤشر اقتصادي او تقرير ارباح، ده مش في الفاليو. تعالوا نبص على شويه تريكات كده. غالبا الحته اللي انا بلعب عليها في السيوله ان الحركه دي معناها عشان حركه امبالانس، فالسوق بيميل الى انه يعمل بالانس، انه يسد الفجوات اللي هو بيعملها. كان في قاعده زمان بتقول لك ان اي فجوه، لو فجوه سعريه مثلا زي اللي بنشوفها قبل كده، سعر يتحرك كده وينط لفوق يرجع يقفل الفجوه بعد كده يتحرك. نفس الكونسيبت تقريبا هو اللي احنا بنتعامل بيه دلوقتي في حاله الفير فاليو جاب، ان السعر يميل الى انه يعمل بالانس للامبالانس اللي حصل في الماركت. فلو حصلت فير فاليو جاب في الحته دي السعر بيميل لاغلاقها، لكن ممكن يغلقها باشكال كتير. ايه الاشكال اللي منهم اللي انا بعتبره ان ده اغلاق اختبار وبعد كده السعر هينطلق؟ ليها شويه شروط صغيره هنقولها. الشروط دي لا تبطلها تماما ولكن تضعفها بشكل كبير، عشان انت هتشوف فير فاليو جاب كتير طول ما انت ماشي في الشهر. زي زمان لما كانوا قالوا لنا عندك نموذج اسمه العلم، لو لقيته اتريده نموذج استمراري، وهنا الشرط مليان اعلام وكلها بتبوظ. اكتشفنا بعد كده ان ليها طريقه للتداول. السعر كان طالع، مره نزل كده ومره نزل كده ومره نزل كده ومره نزل كده، 4 كيسز. هو في شرط في الدنيا بيترسم كده؟ دي كيسز للهبوط. هشرحها واحده واحده. اول واحده، السعر نزل اختبر، دي منطقه الفير فاليو جاب، اختبرها بظل، دي صح، ده اختبار صحيح. وممكن مع افتتاح الشمعه الجديده وهي طالعه تنفذ الشراء بتاعك، لانها هي تقنيه انعكاسيه. يعني الفير فاليو جاب بعد ما بتحصل هنا دي صح، اتملت او اتملى منها جزء وطلع. احيانا السعر بيقفل جواها، صح برضه، قويه وشغاله. ممكن يقفل جوه بس يمد الظل بتاعه بره، صح برضه. امال ايه اللي غلط؟ لما ينزل ويقفل تحتها، دي اضعف فير فاليو جاب. كده معناها ان ده مش امبالانس وان السعر نزل عادي وما شافش المنطقه دي والحياه ماشيه عادي. فما تاخدش ان دي صفقه انعكاسيه او تعتمد عليها اعتماد كبير، يعني ما تستناهاش كفير فاليو جاب قويه. الفير فاليو جاب عاده بتحصل بعد التحركات القويه، السعر بيرسمها كتير في الامبالانسز او في التحركات العنيفه، بيرجع يقفل واحده او اتنين منهم وبعد كده يطلع في الحركات التصحيحيه، فبتعمل عمل مناطق الدعم والمقاومه المهمه
اللي السعر بيخلص عندها التصحيحات بتاعته، لما تتملي يطلع يكملها. نقطه كمان بقى في قوه الفير فاليو جاب. بصوا معانا على الشرط كده اللي معايا على اليمين، احنا ماشيينها خطوه خطوه. عرفنا يعني ايه فير فاليو جاب، بعض مقوماتها واسباب انها تبقى قويه او ضعيفه، الفاليد والانفاليد، دي شغاله دي شغاله دي شغاله، عدى يبقى دي ما كانتش فير فاليو جاب وباظت، ما تحطهاش في دماغك، امسحها من على الشرط، ودي اصلا ما كانتش فير فاليو جاب. في بقى حاجات بتقوي الفير فاليو جاب شويه، زي ايه؟ اول حاجه ادي الشرط نزل اهو من هنا لغايه هنا. اول حاجه لازم تعرفها ان المنطقه من اول هنا لغايه هنا دي الموجه اللي انت بتست عليها. الحته اللي فوق دي اسمها باي سايد ليكويديتي، يعني الجانب الشرائي من الحركه، في سيوله شرائيه في المنطقه دي. تحت اسمها السيل سايد ليكويديتي او الاس اس ال. سيل سايد ليكويديتي يعني ده الجانب البيعي من السيوله في السوق، فوقه سيوله شرائيه، تحته سيوله بيعيه، اللي هي دايما القمه بتاعت بدايه الحركه والتب الاخير بتاع القاع، بترسم عليهم فيبوناتشي بعد ما تمسح كل الارقام اللي عليه وبتخلي ال 50% بس. ليه؟ لان المنطقه اللي فوق دي لو انت بتصحح السعر طالع بيصحح، كان عندنا 2 23 و38 اللي هي المستويات بتاعت فيبوناتشي القديمه دي، اهي المستويات دي ملهاش لازمه، هشيلها واقول ان المنطقه كل ما هو تحت ال 50 بسميه الديسكاونت، وكل ما هو فوق ال 50 بسميه البريميوم. البريميوم دي منطقه اقوى، دي اللي التصحيحات بتبقى اقوى نوعا، وان السعر لما غالبا الفير فاليو جاب القويه بتظهر من 50 وانت طالع. فظهر عندي هنا اتنين فير فاليو جاب، ادي فير فاليو جاب اهي، ثلاث شمعات اهي، شايفينها انا حددتها ازاي؟ وظهر واحده عندي هنا، دي في البريميوم ودي كمان في البريميوم، الاثنين اقوياء. خلي بالك الفير فاليو جاب كل ما تبعد كل ما كانت اقوى، ده في عرف الاس ام تي. غالبا السعر بيحب يعمل تصحيحات عميقه قبل ما بينزل، بس احنا بنقيسها ازاي؟ بنشوف نقط القوه في كل واحده ونمشي معاها. اول حاجه ادي فير فاليو جاب وادي الثانيه اهي، وفي ممكن واحده ثالثه كمان هنا فوق، فكل ما بتبعد كل ما تبقى اقوى، فده عنصر من عناصر القوه. النقطه الثانيه انها ظهرت في البريميوم اصلا، في منطقه البريميوم. النقطه اللي بعد كده ان الفير فاليو جاب من مميزات او من نقط قوتها انها تكون اختبار لمستوى كلاسيكي قوي، يعني مستوى دعم او مقاومه قوي تكون هي كسرته، دي بنسميها البريكنج فير فاليو جاب. ان لما السعر يعمل بريك او يكسر مستوى قوي بفير فاليو جاب، معناها ان الامبالانس هنا بيقول لك ان البياعين كانوا اقوياء جدا، سيطروا على السوق بقوه وهم بيختبروا مستوى قديم، فاعاده اختبار مستوى اتكسر بشمعه قويه اللي هي اللي زمان كنا بنقول عليها عندك مستوى دعم او مقاومه، والسعر ممكن يكسره بشمعه صغيره كده، ممكن يكسره بشمعه كبيره. يكسروا بشمعه كبيره الكسر بيبقى اقوى، بيخليك تخش صفقه وانت مطمن اكتر. ده ترجمه ليها لما السعر يعمل فير فاليو جاب في مستوى مقاومه قديم، الفير فاليو جاب او مستوى دعم قديم زي هنا بيخليها يديها ثقل اكتر. فانا حطيت قدام الاثنين دول لما السعر رجع لها وهي كانت عند ال 50، فده نقطه قوه ثانيه انها ظهرت في البريميوم وظهرت عند مستوى قوي، وهي بتختبره السعر يا دوبك تستهى بظل شمعه ونزل، فهنا خدت الصفقه بتاعتي. لغايه هنا الفير فاليو جاب اتفهمت؟